سلام يا حلوين، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله العزيز عليكم كامل يكونوا بخير. مرحبا بكم فيديو جديده معايا سور ما شان يوتيوب صوفيا سبينك وورلد. لا فيديو تاع اليوم راح تكون ان بو ديفيرونت على اللي فاتوا. فيديو متنوعه وهايله ومفيده، لانه شاركت معكم فيها بزاف حاجات، منها البيفي اللي حولته حنا دايرينه في لاكويزين من حطب عادي، درت صبغته بالابيض، جاني بزاف شباب، وفيه صناعه رقم القهوه اللي شاركت معكم كامل لي ديتاي كيفاش صنعته باشياء بسيطه مصنع الفرق، يعني جاني فريمون شباب ما شاء الله. وشاركت معكم تاني تحضيرات رمضان، يعني شاركت معكم فيهم بعض المقتطفات، ماشي كلش لانه ما كفانيش الوقت مع القرايه ولي زيكزاما، الوغ كنت فيها مزروبه. المهم شاركت كل ليسونسيال. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تعجبكم وتفيدكم باذن الله سبحانه وتعالى. واللي ما راهيش متابعتني، يعني اللي ما دايرت لي ابوني، ديري ابوني وفعلي الجرس باش يلحقك كل جديد. الوغ فلنبدا على بركه الله. الوغ يا حلوين، كيما راكم تشوفوا الحاجه الاولانيه راني حنشاركها معكم. كيما راكم تشوفوا هذا البيفي كنت صبغته اون بلون، وبديت به باسكو فيه راني حندير ركن القهوه، ودرت فيه كالكو موديفيكاسيون. كيما راكم تشوفوا هذا لو بابي تاع خبيزه نعنبر، وحبيت نديرو اون بلون باسكو يبهي فريمون الحاله، وهذا يرفد بزاف حاجات. دوك نبارطاجي معكم كامل لي ديتاي، فوالا باشياء بسيطه نصنع الفرق. ديزولي على الصوت راهو يجي من برا باسكو الدراري راهم يلعبوا. اي بور لو بابي هاوليك هذا هو اللي خدمت به، فوالا يدير لكم فريمون ديفيرونس كبيره، يبهي فريمون الحاله، سورتو هكا كديروه في لا فاساد جوغ يعكس الاضاءه، يبهي لكم فريمون الحاله. وما نتا ما تخلوش اون بوا وما تسبغوش من الداخل، تجيكم خدمه بزاف كبيره. هذا هايل. كنت شاركت معكم وين شيتو في سعيد حمدين اون فاس تريبونال، فوالا يا حلوين. كيفاش نظمتو من الداخل كيما راكم تشوفوا. شوفوا ديك لا ديفيرونس اللي طاها لنا لو بابي من الداخل، فوالا يعني خيرت كو لا فيسال اون روز و اون بلون، هذا ما كان باش يشرحوا لنا قلبنا. وحنعطيكم كلكو زاستوس يعني باش تنظموا بيهم. من بينهم شوفوا هنا الحاله راهي ورديه في لاباز. هنايا كانت عندنا اون توال سيغي في لا كويزين، يعني في لا طابل تاع لا كويزين. ومن بعد هاد الخطره كي شريت اوتر، الوغ قطعت هذيك لا توال سيغي، قست درت القيس تاع هاد لي زيتاجور تاع لو بروميير و لو دوزيام، فوالا درت القيس وفرشتهم. وهنايا كيما راكم تشوفوا هاد الجبيلات هادو ما دوك موراهم تشوفوا اون فيديو كيفاش درتهم، فوالا. و جو كونساي ديروا هاد لاستيوس باش تمسحوا فاسيلمون يتونا. هادي غير بيعه برك، هاد الخطره بدلتهم، هذا ما كان، فوالا. فوالا يا حلوين، هادي هي اللي درتها كي شغل الجليلات طايحين، تزيد النص اللي نفرشوها في سنيوه. الوغ انا هادي قسمتها على زوج وكفاتني برك باش تزيد لي النص من القدام برك. ياك شتوني بلي فرشت تفريشات على طوال سيغي، فوالا. فوالا يا حلوين، انا درت لكم ان فيديو هكا صغيره باش تشوفوا هكا قسمتها على زوج باش تكفيكم، وباشياء بسيطه نصنع الفرق. نصيحه اخرى، باغ اكزومبل كيت باغ اكزومبل لو كان عندكم دي زيتاجار هكا فيهم زجاج يبان من برا، جو فو كونساي تخيروا دو كولور اللي يمشوا مع بعضهم برك، لي زوت خبيوهم. باغ اكزومبل كيما انا لي زوت كولور كامل راني منظمتهم وحدهم، باغ كونطخ هنا الغوز والبلون حطيتهم كيف فوالا باش يجيكم تناسق في الالوان، ما تخلطوش برك. هذا ما كان باش الدنيا تكون لكم باهيه. الوغ يا حلوين، هذا هو لو بوتي كوان اللي حندير فيه ركن القهوه. جاي وحده، جاي سامبل بسيط او ميم طون داوي، وفي كوتي وحده. الوغ فلنبدا لا ديكوراسيون ديالو درجه بدرجه، فوالا. الوغ الحاجه الاولانيه اللي حطيتها هاد لا ماشين تاع القهوه، حطيتها في هذاك لو كوتي خير من لوطر كوتي، يعني تجي مقابله. جو بونس برك نسي نسقمها شويه، فوالا هكذا. دوك نبارطاجي معكم كلكو زاشا شريتو لهاد لو كوا. هاد السنيوه فوالا كيما راكم تشوفوا فيها صغيره،
جايه بزاف شابه. دوك نحلها لكم. هايليك جايه بزاف هايله وصغيره، ما تديليش بلاصه. راني حابه هي اللي نحطها في الوسط باش نحط فيها كالكو تروك. دوك تشوفوا كلش. فوالا. فوالا يا حلوين. شوفوا البلاصه اللي حطيتها فيها. بون ما تبان لكمش دوكا، تبان لكم حتى نعمرها بكالكو تروك باش تبان ميو. فوالا. الوغ يا حلوين، الحاجه الاولانيه اللي حنسبق نحطها في هاد السنيوه ولا في هاد لو بلاطو، هاد الطويس تاع الحليب. يعني تقدروا ديروه الحليب ولا لاتاي ولا كيما تحبوا. المهم هاي بزاف كيف هذا ما عنديش بزاف ملي شريته. جوغ جاي سامبل وكامل. هذا كنت جلي بارطاجي معكم سور انستغرام. به درت ان سيرفيس، يعني شريته هو وحده، وكانوا عندنا دي تاس وحدهم كان شراهم مون بير، وانا شريت لي سوتاس ودرتو سيرفيس. جاب بزاف شباب. دوك في لافان نوريه لكم. فوالا في لافان تاع لا فيديو. الوغ يا حلوين، الحاجه دوزيام اللي درتها هاد لي غيرلاند. جوبونس كو راكو تشوفوا فيهم. كنت شريتهم 85,000. زوغ يعطونا هذيك اللمسه تاع رمضان كي شغل ويشعلوا بالضوء صدايم فريمون هايلين. جونغ هما اللي يعطوا هذيك لا توش لا ديكوراسيون. فوالا عجبوني. قلت نديرهم هكا لهاد لو كوان باش نحسوا بلي رانا في رمضان. فوالا جو بزاف شابين. وشريت اوسي لهاد لوكوا هاد السكريه. جوبونس شفتوهم كامل وحوست عليهم بزاف باش لقيت وصحت لي وحده برك. دوك نحلها لكم. فوالا هذه هي بزاف شابه. حبيت نحطها هنايا. فوالا نحطها هكذا في هاد الكوتي. نديرناها شويه. وشريت اوسي اوتر. قلنا راهي لابوط ديالها. كنت راح نوريكم لاباط اللي وريتها لكم. شريت تاني هادي. كنت جليزي بارطاجي معاكم هادي ولوطخ سور انستغرام. فوالا هاديك لو بري تاعها 35,000. دوك نحلها لكم. كنت نطيحها بعيد الشر. نخاف انا يدي يرحشوا. فوالا هايلك هي سامبل و ترانسبارونت. هذه حبيت نحط فيها كي شغل دي ميني غاتو كامل، وقلت نحطها هنايا. فوالا كيما راكم تشوفوا كي تعمروا لي بانوا يدو شابين خير. شريت تاني هاد لا سيري تاع لي كويير كيف باش نحطها في هاد السنيوه. فوالا زودي تابعه لهاد لي غيرلاند اندوري يدو فريمون سابين. دوك نوريهم لكم كيفاش نحطهم. هادو ما خلصتهم 60,000. فوالا فوالا حطيتهم في هاد البورت كويير دي كيف ترانسبارون باش يتبع لي لو تام هذا، ونحطهم هنايا. فوالا يعني واش راكو تشوفوا دوكا مازال ما عمرت ني سكر ني دي غاتو ني غيا، جست هكا باش نعطيكم اون ايدي. وهاد الكويس اللي كانت شراتهولي لي ماما جاي بالدوغي. فوالا هذا كيف بزاف شباب. هذا حبيت نحطوه هنايا في القهوه في لا ماشين تاع القهوه. فوالا وكاين هاد لوطخ
هذا شريتو هاد الخطره كيف تجي بزاف الشباب. هذا نحطو في لوطخ كوتي. فوالا راني خايفه غير يطيح لي. دوك نوريكم كي نحطو. فوالا يا حلوين كي حطيتو شوفوا شحال خرج شباب. ستلو اون كويير اون دوري جا بزاف شباب. جيسبر يكون عجبكم هذا رك القهوه ديالي. الوغ غير نعمر هاد السكريه او لوطخ نوريكم لو ريزولتا فينال. فوالا يعني باشياء بسيطه نقدروا نصنعوا الفرق. يعني ماشي شرط حاجات كبيورين بزاف باش نديروا حاجه تكون شابه وفيها لاطوش تاعنا. نو باشياء بسيطه ويكون عندك ذوق راقي. يعني تحبي السامبليتو تقدري ديري بزاف حاجات اللي يكونوا جايين ديفيرونت على لي زوطخ. فوالا سكريتي الجميله. انا درت لها هنا سكر كيما راكم تشوفوا فيها. وهديه درت فيها لي بتي فور يعني جايين دي ميني عمرتهم. يعني جابوا بزاف شابين. سي باسكو انا اللي راني نشكر في روحي. نورمالمون نستناكم نتوما تشكروني. الوغ يا حلوين نتمنى يكون عجبكم القهوه تاعي. ودوكا نروح نوريكم كلكو زاشا واحد اخرين ماشي كيما هادو اللي وريتهم لكم. جو راح يفيدوكم بيسك في التنظيم. فوالا و ابيتي فري ماشي كامل غاليين وتنظموا لا كوزين تاعكم وتولي لكم بارفيت. نعاودها كيما نقول لك نقولها ونعاودها باشياء بسيطه نصنع الفرق. الوغ يا حلوين نكملوا مع لي زاشا لا سويت. يعني حبيت نشارك معكم هاد لابواط تاع هاد لي بواط تاع لي زيبيس فريمون هايلين. شراهم ماما وبابا بزاف هايلين. وتشوفوا كي ديروا فيهم شحال يبانوا منظمين يبانوا سورتو هكا مع لي كولور باستيل جايين غراف هايلين. هادو بور لي بري تاعهم نورمالمون 70,000. فوالا وانا كنت شريت لهم هاد لي كويير جاو بزاف هايلين معاهم يجو كيوت. وفيهم في لا كولور بلانش برك انا راني دايره هذيك لا كويير مع هذيك السكريه اللي كنت شاركتها معكم. فوالا يا حلوين كي درتها في هاد السكريه جو جايين براتيك. فوالا تاني هاد لا سيري كيف شراتها لي ماما فريمون جايه شابه. فيها هاد 6 بلارات وفيها هاد القرعه. فوالا غراف شابين وكيف جايين في الغاز. هاد لا سيري نورمالمون هادي كومبلي دير نورمالمون 65,000 ولا 60,000 هكا. لقيت اوسي انا هاد لي بلا هادو تاع لوف فريمون شابين عجبوني عندي بزاف ملي كنت حابتهم. من بعد هاد الخطره شريتهم. فوالا هادو بزاف شابين تاني تحطوا فيهم مكسرات وتحطوا فيهم يعني ملتي ايزاج تحطوا فيهم بزاف حاجات. هادو لو بري تاعهم نورمالمون 140 ولا 135,000 هكاك بزاف شابين. فوالا كي حليتهم لكم كيفاش جايين بزاف عايلين. المهم ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحه والهنا ونصوموه بالصحه والهنا يا رب. وشريت اوسي حلوين هاد البيدون مع الطاس ديالو. وهذه حاشاكم لستانيتها صوتيين بزاف شابين ويعطوا واحد لا ديكوراسيون تابل. وخيرته باش يجينا مع لا كولور تاع لا فايونس ديالنا. فوالا اي دوك نروحو لكوتي ديكوراسيون. كيما راكم تشوفوا لا كوافيس تاعي تاني درت فيها لمسه رمضانيه. نحيت لها كامل لو ماكياج وديكوريتها بهاد لي غيرلاند مع هاد الشمع. وهاد لو كادر كنت خدمته رمضان اللي فات وقاعده كنت نشارك معكم هاد لا تابلو باس كنت شريتها لا شومبر تاعي انا وما سور. بوني نوري لكم غير شويه منها بيسك كاين فيديو ان شاء الله جايه فيها كامل لي ديتاي بيسك غيرت واحد ديكور تاع البيت ديالي. سي بور سا وريت لكم غير هكذا برك تاع خفيف ظريف هذا ما كان مع هاد لو تابي كيف شريته جديد. كيما راكم تشوفوا يا حلوين حاولت في كل مكان من المنزل ندير لمسه رمضانيه.
وكنت متمنيه اني ندير ركن صلاه، لكن والله ما لحقت هاد لا فيديو، ودرت كامل لي زيفور ديالي باش نشاركها معاكم ونفيدكم وكامل، بيسك ما لحقت. ننصحكم ديروا ركن صلاة، تأدوا فيه العبادات ديالكم، تحسوا به بديك الراحة النفسية، يعني لو كان ان بوتي كوان صغير هكذا. وان شاء الله ربي سبحانه يتقبل منا الصيام والقيام وصالح الاعمال. ربي سبحانه يقدرنا باش نختموا القرآن الكريم، ان شاء الله ربي سبحانه يقدرنا اجمعين يا رب. نختموه، ماذا بينا نختموه اكثر من مرة، ولي ما تقدرش لو كان مرة. ان شاء الله ربي سبحانه يتقبل منا صالح الاعمال يا رب. فوالا لو ريزولتا فينال، باشياء بسيطة نصنع الفرق. ماشي شرط يكونوا عندك حاجات بزاف كبيورين باش تكوني منظمة ونقية، بالعكس. ومن هذا المنبر نكون وصلنا لافان تاع لا فيديو يا حلوين. نقول لكم صحة رمضانكم، صوموا بالصحة والهنا، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا، وان شاء الله جميع واحد فيكم مريض ربي يشافيه، ولا عنده عزيز عليه مريض ان شاء الله ربي يشافي جميع المرضى اجمعين يا رب. ونقول لكم صفوا قلبكم من الحاجات اللي ماشي ملاح، خلونا نستقبلوه بحاجات هايلين، نستقبلوه بالنية ونتقربوا لربي سبحانه، خاصة بالعبادات. هكذا نقولكم وصلنا لافان تاع لا فيديو. نقولكم ما تنساوش تابعوني، يعني ديروا لي ابوني وتفعلوا الجرس. نقولكم على بروشين فيديو ان شاء الله. سلام.